أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة النهاردة مع توسيفان الشراب. توسيفان الشراب واحد من الأدوية اللي بتعالج السعال الشديد، لأنه بيحتوي على المواد الفعالة الكلوفرامين ماليات والفينيل إفرين هيدروكرايد والديكسترو ميسو إرفان بروميد، ثلاث مكونات بتمتزج طبعا مع بعض لتجعل من السعال وداعا للسعال والتخفيف من مسبباته بفعالية. ومن هذا المنطلق توسيفان واحد من الأدوية الشراب المعروف من زمان، وينفع للأطفال من سن من 8 سنوات والكبار. طبعا لو جينا نتكلم عن دواء استخدام توسيفان إن شراب بيستخدم الدواء لعلاج حالات السعال واللي بينتج عن او السعال الناتج عن الاصابه بنزلات البرد وكمان امراض الجهاز التنفسي، وبيخفف من شده البرد وبيعالج بعض مشاكل الجهاز التنفسي. كمان بيستخدم توسيفان ان للمساعده في التقليل من اعتقان الانف والالتهابات. كمان بيخفف من المسببات اللي بينتج عنها السعال زي السعال بسبب الزكام واعتقان الانف. الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب او الصيدلي طبعا، ودي قاعدتنا الاساسيه. بيتم تناول الجرعه المعتاده واللي بتكون للبالغين والاطفال من فوق سن 12 عام حوالي 10 مللي من مرتين الى 3 مرات يوميا. هل في اثار جانبيه؟ اي دواء بيكون له اثار جانبيه، لكن لو التزمنا بالجرعه وطريقه الاستخدام مفيش اي مشكله. من الاثار الجانبيه لدواء التوسيفان طبعا ممكن يسبب الشعور بالنعاس طبعا وجفاف في الفم، وسبب باحساس بزياده الافرازات الشعبيه. ممكن يسبب الدواء ايضا مع اعراضه الجانبيه ظهور طفح الجلد والاحمرار والشعور بالحكه، كمان ارتفاع وانخفاض في ضغط الدم. كمان من اعراضه الجانبيه طبعا ممكن يسبب الدواء في حدوث اضطرابات قلبيه او مشاكل في الرؤيه والاحساس بالضعف او العصبيه والشعور بالتهيؤ. لكن لو التزمنا بالجرعه وطريقه الاستخدام مفيش اي مشكله. هل في موانع استخدام؟ اي دواء بيكون له موانع استخدام. الف بموانع الاستخدام الناس اللي عندها حساسيه من طبعا مكونات الدواء ما ينفعش استخدامه. الناس اللي بيعانوا من ربو الشعب ومرضى ارتفاع ضغط الدم وكمان مرضى الشريان التاجي. كمان بينصح بعدم استخدامه للناس المصابه بجلوكاما او الزاويه الضيقه او الميه الزرقاء، والناس اللي عندهم احتباس في البول وكمان القرحه الهضميه. ما ينفعش استخدام توسيفان الا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه فتره الحمل والرضاعه. سعر توسيفان 12 جنيه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. مهم جدا ان انت تقول للطبيب او الصيدلي على الادويه والمكملات الغذائيه والاعشاب اللي انت بتناولها قبل تناول توسيفان، عشان التدخلات الدوائيه وبالنسبه يكون فاصل زمني بينه وبين اي دواء 3 ساعات على الاقل لتلاشى التدخلات الدوائيه. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه، برنامج روشتة الحياه افضل ليكم ليا، ورب يعز عن كل الامراض.